دوز دابا سيستيم thermiquement isolé. دونك هذا هو اللي غادي يكون الكولور، هذا هو غادي يكون c'est-à-dire هاد النهار. Donc notons que l'évolution d'un système isolé, delta S pour une transformation est réversible. Donc pour un système thermiquement isolé, l'évolution ne peut pas être réalisée que si son entropie augmente. Or, l'état du système thermiquement isolé n'est pas le cas général, donc de l'utilité de faire intervenir d'autres potentiels thermodynamiques. Donc, le système thermodynamique isolé, thermiquement isolé, parce que l'évolution, donc c'est d'autres notions, d'autres fonctions d'état ou la machine d'état, les radiospholias, l'équilibre مثلا ديال هذاك السيستم. دونك كنبداو بالترانسفورماسيون اللي هي مونوتيرم. كنذكر بان مونوتيرم هي فاش يكون عندي ان سيستيم قدام واحد الريزيرفوار. دونك مثلا عندي ان سيستيم واحد الريزيرفوار كبير عليه، وهذاك الريزيرفوار اللي كاركتيريزي بواحد التمبيراتور تاع زيرو. مونوتيرم ماشي بحال ايزوتيرم، باش نفرقوا. مونوتيرم يعني لا تمبيراتور extérieure elle est constante, mais la température du système varie. Mais فاش كتفاري شنو كنلاحظوا؟ كنلقاو بان لا température فينال ناقص لا température initiale او لا température فينال تيغال لا température initiale. اوكي، يعني واخا لا température السيستم كتفاري، مي في التالي كترجع لليطا ديالها initial. يعني يمكن لي نقول بوغ ان سيستيم اللي هو مونوتيرم بان دلتا تي ايتيغال زيرو، و دي تي راه ديفيرون دو زيرو، ماشي بالضروره تكون كتساوي زيرو. شو معنى دي تي؟ يعني ليطا ما بين جوج ديال لي تمبيراتور اللي هما فوازان. حنا شنو قلنا اللي مهم هي ليطا انيسيال وليطا فينال. يعني تقدر تكون ما بين لا تمبيراتور ما بين جوج ديال الحالات اللي هما تري فوازان تكون ديفيرونت. اوكي، دونك هذا هو اللي عندي الغرض. دونك هذه هي مونوتيرم. ايزوتيرم كتكون عندي دي تي كتساوي صفر. دونك هذا هو الفرق ما بين مونوتيرم و ايزوتيرم. دونك لينيرجي كنعرفوا بان دلتا اس هي كتكون من جوج ديال الحوايج. كاينه دلتا اس اللي هي ايشونجي، وكاينه اس اللي هي برودويت او لا كرمزوا لها شي بعض المرات اس اي. افيك اس اي الي توجور بوزيتيف، وفوقاش كتكون كتساوي زيرو الا كانت ان ترانسفورماسيون اللي هي ريفيرسيبل. اوكي، دونك نبداو بالبرومي برينسيپ كيقول لي دلتا يو كتساوي كيو بلس دبليو. دونك نعوض كيو بالقيمه ديالها. دونك ما نساوش بان كيو هي تي دلتا اس، ودلتا اس فيها قلنا فيها ايشونجي. دونك دلتا اس او هنا، دلتا اس او هنا تساوي لنا دلتا اس. دونك الى عوض دلتا اس او بقيمتها، دونك الى عوض دلتا ايشونجي هي دلتا اس ناقص اس اي. دونك تجيني تي دلتا اس ناقص تي اس اي. دونك نعوضوها في برومي برانسيب تجيني شي حاجه بحال هكا. اوكي، افيك كنعرفوا بان دلتا اس هي كيو على تي زيرو. علاش؟ حيت ديد اس او كنعرفوا بان ديد اس او هي دلتا كيو على تي، وهنا بويسك بان لا تمبيراتور ما نساوش راه قلنا تي زيرو كتساوي تي زيرو. هادي لا تمبيراتور اكستيريور، هادي اللي هنا يعني تي زيرو تمبيراتور اكستيريور. دونك نعوض هاد تي دلتا اس نجيبها قدام دلتا يو، تجيني دلتا يو موان تي دلتا اس كتساوي دبليو ناقص تي زيرو اس اي. اوكي، هادي نسميها اون فونكسيون جديده اللي تلعب لي الدور ديال الثيرموديناميك. دونك تجيني دلتا اف باغ ديفينيسيون غادي نديفيني اون فونكسيون جديده دلتا اف اللي هي بيان سور دلتا يو موان تي زيرو دلتا اس. اوكي، نسميوها اف اتوال باش نبينو بانهم سون دي فونكسيون اللي يلعبوا لي الدور ديال البوتونسييل. دونك هذه هي لا فونكسيون ديالي كما قلت لكم كتساوي كما كتشوفوا هنايا راه كتساوي دبليو ناقص تي زيرو اس اي. اوكي، دونك دبليو ناقص تي زيرو اس اي. دونك شنو يمكن لي نقول على دلتا اف اتوال؟ يمكن لي نقول انها صغيره من دبليو او تساوي دبليو. اوكي، دونك هذه هي الاستنتاج اللي يمكن لي نستنتج هنايا. هذا هو لا غومارك دلتا اف. يعني الا كانت دبليو، دونك نفترضوا دابا بان دبليو نشوف هي كاين هنايا
Donc delta F permet donc هذه كتقول لي شنو هو لو travail maximum اللي يمكن لي نوصل له. هذا هو لو travail maximum اللي يمكن لك تريكوبيريه مثلا من l'extérieur. Donc dans lors d'une transformation sous l'hypothèse que V est égal à une constante, donc elle اعتبرت le volume ما كيتحركش يعني ما عنديش لو travail. donc غادي تجيني دلتا اف ايطوال تكون اصغر او تساوي صفر. وانا شنو كنبحث على هذا النوع ديال لي فونكسيون حيت هذا النوع ديال لي فونكسيون هما اللي يمكن لهم يوصفوا ليا ليكليبر تhermodynamique. يعني اف ايطوال ديال ليتا فينال ناقص اف ايطوال ديال ليتا انيسيال انفيريور ا زيرو، يعني اف ديال ليتا فينال انفيريور ا اف ديال ليتا انيسيال. اوكي دونك هادي لا دونك هادي يمكن لها تلعب دور فونكسيون. هاد لا فونكسيون اللي ديفينيت انا هنايا يمكن لها تلعب الدور ديال البوتونسيال اللي هو تيرموديناميك. اوكي دونك ندوزو الفيديو، انا نخليو الفيديو الثاني ولا ندوزو دابا، نخليو حتى الفيديو الجاي. دونك